Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. كنتمنى أنكم تكونوا في صحة جيدة طلابنا الأعزاء. Bienvenue dans notre vidéo اللي ديسيديت أنني نحطو لكم على البارتي 1 في لا بيولوجي سيلولير. من بعد ما حطيت لانتروديكشن على هاد لا بيولوجي سيلولير، نبذة عامة، ولكن راح نحاولوا دابا ندخلوا شوية بشوية في لو موديل ديالنا اللي هو واحد الموديل جميل جدا ورائع. خصكم ضروري ضروري تقراو وتعرفوا فيه بزاف ديال لي شوز باسكو غادي ينفعكم ابخي، وهو لا باز ديال العام الاول. فإلا ضبطي هذا الموديل فشابو ليك، يعني ما غاديش تلقى باقي مشكل، انه هو لا باز بالنسبه لا تيرمينولوجي كذلك فيه ديمو اللي غادي تستعملوا، يعني غادي تستعملوهم في اس 1 اس 2 اس 3 اكسيتيرا. فلا باز هو هاد اس 1 هو لا بيولوجي سيلولير. دونك داكشي علاش قررت انا ندير لكم لا بارتي 1 اللي اقترحوا عليا بزاف ديال لي زيتيديونت ان نديرها لكم. فانا ان شاء الله كابابل باش ان نديرها لكم. دونك قبل ما نبدا il faut rester concentré avec moi s'il vous plaît pour comprendre cette modèle، وتبعوا معايا جميع لي بارتي اللي غادي ندير ان شاء الله، يعني القدام. الوغ غادي نحاولوا اننا ندخلوا البي دي اف كيف ما كتشوفوا. فهذا هو لو بي دي اف اللي غادي نخدموا عليه لا سيونس ان شاء الله. خديته من لا فاكولتي دي سيونس دو غابا، فنفس الحاجه اللي كتقرا في دي فاكولتي اخرين، ما كاين حتى مشكل. غادي نشوف فيه ليستواغ ديال لا بيولوجي سيلولير، يعني كيفاش تأسست هاد النظريه الخلويه، شكون اللي أسسها، امتى تكتشفات، اكسيتيرا اكسيتيرا، بزاف ديال لي شوز. غنفتح اونتر غيمون بين قوسين ونرجع دغيا. الناس اللي عندهم بروبليم في لا لونغ فرونسيس، مشكل في اللغه الفرنسيه، يعالجوا وقتهم. فهذه هي البيريود اللي لانكم خاصكم تستغلوها، يعني كل دقيقه خاصكم تستغلوها، باسكو غادي تندموا ابخي، تقول يا ريت يا ريت كون رجعت و... ودرت هكا هكا. غتلقى الوقت مشى عليك التران. دونك الله يرضي عليكم، اعطيو وقتكم ونظموها. عطيو وقتكم للغه الفرنسيه ونظموا وقتكم، واخا ترجعوا غير، يعني تبداو بشويه بشويه، ما تفورسيش على راسكم تتولفوها. ديروا تقريبا واحد 30 مينوت في النهار غتكفي، وغادي كتزيدوا شويه شويه، بدا كيتحسن المستوى ديالك، يعني الريداكسيون كتبدا تكتب شويه، البرونونسياسيون كتبدا تنطق، يعني بعد ليكسبرسيون هكذا غادي تتعلموها. راه يعني الكاس راه ما كيعمرش، ما كيغيش يجيو كيعمر، يعني نقطة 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 حتى كيعمر. اليوم نقطة، غدا نقطة، بعدو اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك غادي نحاولوا نرجعوا لا سيونس ديالنا البارتي 1. بالنسبة لهاد ليستواغ ديال البيولوجيا الخلوية أو التاريخ ديالها، آه عندنا هنا لي سيلول ne peuvent n'être pas observées à l'œil uni raison alors très petite taille. شنو قصدو هنا؟ قال لك دير لي سيلول، يعني نابورت كيل سيلول، يعني في جميع لي زيتر فيفون ما نقدرش نشوفوها بالعين المجرده، يعني كي سون انفيزيبل باسكو الي تري تري بوتيت. طيب تقريبا كاين اللي كيوصل الديامتر ديالها ما بين 1 ميكرومتر، كاين اللي الديامتر ديالها 2 ميكرومتر اكسيتيرا اكسيتيرا، يعني كل خليه و الديامتر ديالها. L'histoire de la biologie cellulaire est donc étroitement liée au perfectionnement d'un appareil optique agrandissant, c'est le microscope.
يعني هاد لا بيولوجي، هاد الخلية هادي أو لا بيولوجي سيلولير فمرتبطة ارتباط وثيق مع الميكروسكوب. فإلا ما كانش عندنا واحد الجهاز باش أننا نكشفوا على هاد الخلية، فما يمكنش ندويو على الخلية بصفة نهائية. Le premier microscope composé a été mis en point à la fin du XVIIe siècle, ce qui est en activité de recherche sur les objets microscopiques. أول ميكروسكوب اكتشف السابع عشر. غادي نشوفو شكون اللي اكتشفو. À partir de cette époque, on peut résumer l'histoire de la biologie cellulaire comme suit. نقدروا أننا نلخصوا يعني التطور ديال هذه النظرية الخلوية فيما يلي. الإنجليز روبرت هوك 1665 propose la première fois, énonce la première fois le terme de la cellule, اعتبرها une petite chambre en, en observant des coupes de liche avec un microscope rudimentaire à une seule lentille. On fait des cellules végétales mortes. العالم اللي اكتشف لنا أول ميكروسكوب اللي هو كيبان لكم هنا هو روبرت هوك، اكتشفو 1665. هو اللي عطانا لو نوم ديال لا سيلول، يعني هو اللي سماها لا سيلول، اعتبرها بحال واحد غرفة صغيرة. شنو دار واحد التجربة، خدا قطع من فيلين وشافهم او نيفو دو ميكروسكوب. يعني أول ميكروسكوب تكتشف، جو ريبيت، 1665. خاصكم تعقلوا عليها. Je souligne en gras sur cette expression. و داك الميكروسكوب فيه واحد اون سول لونتيل، واحد العدسة صغيرة ولا اون سول لوكيلير باش انه يشوف ديك لا سيلول. و الريزولطا انه لقى ديك لي سيلول فيجيتال مورت، ça veut dire يعني ميتين، نا با فيفون. ابري جا العالم هولنديز انطوني فان لوينهوك 1674 décrit plusieurs micro-organismes vivants, les protistes et les bactéries. جا هاد العالم انطوني فان لوينهوك 1674 باش انه يكشف لنا على لي ميكرو اورغانيزم، الكائنات المجهريه الحيه، بحال لي بروتيست اللي هما سوسون دي زينوسيلولير من لي زانيمو، وكذلك لي بكتيري، يعني الكلاس ديال لي زاركيوبكتيري، لي سيانوبكتيري اكسيتيرا، بكتيريات اون جينيرال. وهذا هو الميكروسكوب اللي اكتشف لنا سيهم انطوني فان لوينهوك. ابري يعني الديفلوبمون ديال هاد التيوري سيلولير، جا جوج ديال العالمين اللي هو هما في الالمان، ماتيس تشيلدن اي تودور شوان 1838 jusqu'à 1839 suite à l'observation du multi-organismes animaux et végétaux, parviennent à la formation de la théorie cellulaire à travers deux principes. هاد شيلدن اي تودور اكتشفوا لنا عام 1838 حتى ل 1839، يعني اوبسيرفاو لنا، لاحظوا لنا او نيفو دو ميكروسكوب، يعني كتطور الخليه كذلك كيتطور الميكروسكوب، كيمكننا نشوفوا به بزاف د الحوايج. داكور، بحال لي فيجيتو، بحال لي زانيمو، دي زورغانيزم اوكاريوت دي ملتي سيلولير.
متعددة يعني كائنات متعددة الخلايا des êtres vivants pluricellulaires أو لا multicellulaires c'est la même chose. هاد البلوريسيلولير كتعتمد لينا على دو برانسيب، مبدئين رئيسيين. أول مبدأ البرانسيب بروميير كيقول لنا tous les êtres vivants ou bien les organismes sont constitués d'un ou plusieurs cellules. هاد البرانسيب معروف، يعني خاصكم تعقلوا عليه. يعني جميع الكائنات الحية الموجودة على وجه الأرض كتكون من دي سيلول، وهاد لي سيلول هما لا باز ديال الكائن الحي. كاينين دي زورغانيزم اللي كيتكونوا غير من ان سول سيلول، يعني عايشين بها طوال الحياة ديالهم، نقولوا عليها سي اون سيلول توتيبوتون كيجوي لو رول لو رول د لا سيلول، كدير لا ديجيسيون، كدير لا نوتريسيون، كدير بزاف ديال ليكسكريسيون، ريبرودكسيون، يعني بزاف ديال البروسيس ديال الخلية، يعني كديرهم واحد لا سيلول. باغ اكزومبل بحال لي بروتوزوير اللي غادي تشوفهم في اس 2 ان شاء الله، هما في لا بيولوجي انيمال، هما اول حاجه غتشوفوهم اللي هما دي زانيمو بريميتيف عايشين غير بواحد الخليه، بحال لي باراميسي اكسيتيرا. لي زورغانيزم بلوريسيلولار بحال لي شامبينيون، بحال لي زوتريما، بحالنا حنا الانسان، راه كنتكونوا كونستيتيي دي مليون دي مليار دي سيلول، راه بزاف ديال لي سيلول. بالنسبه لو برانسيب دو المبدا الثاني، لي سيلول سي لينيتي ستركتورال دو في. لا سيلول او الخليه هي واحد الوحده وظيفيه في الكائن الحي، كتقوم عفوا هي بنيويه في يعني لا في ديال لا سيلول. Louis Pasteur a par la suite réfuté la génération spontanée, la même année. L'Allemande Rudolf Virchow 1855 a énoncé le troisième principe. باستر غير شنو دار، يعني بحال قلتي عاود نضرب في هاد لا تيوري سيلولير، مي النظريه اون جينيرال البرانسيب الثالث ديال رودولف فيرشو. لو تروزيام برانسيب الثالث اللي هو لي سيلول نو بوفون بروفوني que la division d'un cellule préexistence lumineuse cellulaire exemple cellulaire. Ça veut dire quoi؟ هو لي سيلول ديالنا اي سيلول كيف ما كان، يعني راه جات لينا من واحد لا سيلول اللي هي اوليه préexistence، يعني سابقه في الوجود، كنسميوها لا سيلول مير. هذيك لا سيلول مير فاش كديفيزا كتعطينا، فاش كتنقص كتعطينا بزاف ديال لي سيلول، سو كون ابيل لي سيلول فيس. اي خليه راه ملي كتنقسم كتعطينا دو سيلول. هادشي راه ديجا شفته باغ البروسيسوس دو لا ديفيزيون، ميتوس، انقسام المباشر. بحال باغ اكزومبل بحال لي سيلول ديال لي شوفو ديالنا، ديال الشعر ديالنا، ديال الاظافر ديالنا، ديال لابو، راه كيديروا هاد العمليه ديال لا ديفيزيون توجور. فاش كنقطع باغ اكزومبل خديت ان واحد الزغبه من الشعر ديالي قطعتها، فمع المده غادي نشوفها انها كتكبر، دونك كدير واحد العمليه ديال بروسيسوس دو لا ديفيزيون، دونك تجديد ديال الخلايا. عندنا les projets insistants collicopions microscopiques en première identification des principes stricto-cellulaires. يعني شنو قصدو هنا؟ قال لك اودي يعني التطور ديال هاد النظريه الخلويه
مكننا اننا نطوروا ليكيبمون ميكروسكوبيك. يعني دابا كيتطور الميكروسكوب شويه بشويه باش اننا نكتشفوا به، ايدونتيفيو بزاف ديال لي سيلول ولي كومبوزون ديالها. عندنا هنا بعض الاكتشافات اللي غالبا البعض ديالهم ماشي كاملهم اللي كيتحطوا في كيستيون ديكور، يعني في ليكزامان. عندنا هنا 1850 1850 distinction de la paroi et de protoplasme dans les ospores des algues par Dirt. هنا 1850 عندنا ما يسمى بالتمييز او التفريق ما بين الباروا ديال لا سيل فيجيتال et le protoplasme. Ce n'est pas la même chose. ماشي بحال الباروا بوحدو و البروتوبلازم بوحدو. البروتوبلازم هو لا ماتيير فيفون، لا ماتيير فيفون هي داك الليكيد بحال لو بلازما اللي كيتواجد في الخليه، كيكون هو عاد كيدور به داك لو سيتوبلازم. داكور. 1857 découverte les mitochondries dans des cellules musculaires من طرف كوليكر. هو اللي اكتشف لنا هاد لي ميتوكوندري، يعني مسؤوله على لا ريسبيراسيون ديال لا سيلول musculaire، الخليه العضليه. 1875 la description des chromosomes par Strasberg et Fleming. داكوغ. هو اللي اكتشف لنا وعطانا واحد الوصف ديال هاد لي كروموزوم كيتواجدوا في لا سيلول. 1877 تقدم هاد تطور العلم ميزون ايفيدونس لا موربان بلازميك، يعني في لا سيلول ديالنا اكتشفوا داك لا ممبران لي كونستيتيسيون ديالو مناش كيتكون اكسيتيرا اكسيتيرا من طرف بيفر. 1880 jusqu'à 1883 analyse des places des cellules végétales من طرف شيمبر إيماير. داكا. هنا عطانا واحد التحليل ديال لي بلاست، هما البلاستيدات الخضراء اللي الغول ديالهم كيدخلوا في لا فوتوسانتيز ديال لي بلانت فيغ. 1885 découvert des propriétés osmotiques d'un vacuole végétal، يعني l'osmosité اكتشفت 1885. يعني هي واحد المبدأ، مبدأ أوسموز، كيتسمى مبدأ الأوسموز أو لا قانون الأوسموز، اللي هو أن لو كيمشي من واحد لو ميليو لو موان كونسونطري فيغ لو ميليو لو بلي كونسونطري. هادشي غتشوفوه باقي. 1890 حتى 1897 redécouverte des mitochondries par Altman et Banda. 1897 identification du réticulum endoplasmique، هو الشبكة السيتوبلازمية من طرف غارنير. وآخر اكتشاف اللي هو 1898 ميزون ايفيدونس لاباري دو غولجي أو ما يسمى بجهاز غولجي. هنا عندنا notion ديال لا سيلول. La cellule, c'est l'unité de base de point de vue structure et fonction des organismes biologiques. Ça veut dire quoi? La cellule ديالنا الخلية هي الوحدة، هي لا باز ديال الكائن الحي، حيث البنية من ناحية كذلك لا فونكسيون هي اللي كتجوي توس لي رول لاكتيفيتي ديال الاورغانيزم ديالنا، فكيجيونا انطلاقا من لا سيلول اللي كتقوم بهم. توت لي سيلول
dérive d'un cellule préexistante par la division. ديجا حنا اي سيلول راه كتجينا من واحد لا سيلول اخرى سابقه الوجود. هنا عندنا لي ديفيرونس تيب دو سيلول، هنا بغيتكم تركزوا عليها. Il existe deux types fondamentaux de cellules. Les cellules prokaryotes, ça veut dire primitif, كاريون دائما كنقصدوا به نويو، يعني خلايا بدائية النواة. Les cellules eucaryotes, O ça veut dire vrai، فيما تسمعوا O ça veut dire vrai، عندنا les O champignons ça veut dire les vrais champignons، les O bactéries les vraies bactéries، كاريون ça veut dire نويو يعني خلايا أوكاريوت حقيقية النواة. Les cellules prokaryotes, pro ça veut dire primitif، caryon ça veut dire noyau. Les cellules sont un vrai noyau. يعني n'a pas de vrai noyau. C'est-à-dire que l'appareil génétique n'est pas enfermé dans une enveloppe nucléaire. N'a pas bordé d'un enveloppe nucléaire. يعني ما واحد داك l'appareil génétique داك les matériels génétiques les informations génétiques المعلومات الوراثية ما كتكونش لأن المعلومات الوراثية كتكون من الأ دي إن. ديك الأ دي إن ما كيكونش يعني محاط به واحد الغشاء اللي كيتسمى نيكليير، غشاء نووي في الخلية، يعني ما كيكونش حابس في الخلية، يعني كيخرج لك السيتوبلازم كيكون دي فيلامون اللي هما تري بيتيت كيكونوا متشابكين بعضياتهم كيتسمى لو كروماتيد. داكوغ. قال لك ils sont organiques à part les remplis de la membrane plasmique dite mésosome. Le cellule eucaryote, ça veut dire vrai, caryon ça veut dire noyau. Le cellule est délimitée par une membrane nucléaire. يعني ça veut dire eucaryote يعني حقيقية النواة. داك لو نوايو داك لانفورماسيون جينيتيك داك الأ دي إن مكونسونطري في النوايو كيبان لينا كيكون دوبلي. الخويطات ديال الأ دي إن كيكون دوبلي يعني باين فيزيبل الميكروسكوب. Des membranes internes délimitées du compartiment cytoplasmique appelé les organettes. يعني كيكون عندنا ديك الساعة دو ممبران، لا ممبران انترن لا ممبران اكسترن. عندنا هنا فيغور ديال ان بكتيري، عندنا لي جوندر كيف ما كتشوفوا، عندنا لو سيتوبلازم، عندنا لا كابسول، عندنا لا باروا سيلولير اللي هو الجدار الخلوي، عندنا لا ممبران بلازميك غشاء سيتوبلازمي، وعندنا لي ريبوزوم، عندنا لي بيلي. بالنسبه للبكتيريا كيتسموا لي بيلي، ولكن بالنسبه دي سيل الاخرين كيتسموا دي سيلي اهداب. عندنا لا فلاجيل qui fait la mouvement. La figure suivante illustre la structure d'une cellule prokaryote. ما كتشوفوا هذا c'est un bactérie. Parmi les cellules eucaryotes, on distingue deux types de cellulaires, la cellule animale et la cellule végétale. هنا أول حاجة خصكم تعرفوا يعني تفرقوا ما بين لا سيلول غير من نظرة، تعرفوا فين هي لا سيلول انيمال ولا سيلول فيجيتال. هذه أول حاجة غادي نبداو بها، بروميير تيري، هو أنه من ناحية لا فورم، من ناحية لا ستركتور اكسترن، كندويش على انترن. لا سيلول انيمال الخلية الحيوانية، إلا زوميت شوية درت الفوكس عليها فغادي يبان لكم انها كتكون واحد لا ممبران
بلازميك، يعني ما كاينش عندنا واحد الباغوا وكيكون الشكل ديالها يعني مال فورمي اغوندي، الشكل ماشي دائري وانما كيشبه الدائري. الا شفتو فيجيتال لا سيلول الخليه النباتيه كتلاحظوا بانه كاين لا باغوا، عاد كاين لو سيتوبلازم، كاين لا ممبران بلازميك، عندها واحد الشكل اللي هو جيومتريك هندسي كنقولوا عليها سداسيه الشكل. دابا غادي نشوفوا لي بوين كومون، يعني ما بين الخليه الحيوانيه والخليه النباتيه، يعني اوجه التشابه. كنلاحظوا بانه لا سيلول انيمال فيها لا ممبران بلازميك، فيها لو سيتوبلازم، فيها لو نويو، فيها لو ريتيكولوم اندوبلازميك ريغورو سواليس، كاينين لي ميتوكوندري سي لو سييج دو لا ريسبيراسيون، كاينين دوطخ اورغانيت اللي ما ذكرهمش هنا، كاين بزاف ديال لي زورغانيت يعني عضيات خليه. هنا دابا دخلنا يعني à l'intérieur de la cellule نكشفوا على لي كومبارتيمون. الا لاحظنا لا سيلول فيجيتال فيها لو سيتوبلازم، فيها لا ممبران بلازميك، فيها لا فاكيول، يعني تيرجيسونت يعني ملزمة، يعني individualisée qui remplit totalement la cellule، يعني ديفيرون مع لا سيلول انيمال اللي عندنا هنا، اللي عندها كتحتوي على دي فاكيول فجوات يعني مبلزمة صغيرة اون بلي دولو. كنلاحظوا بانها لا سيل فيجيتال كتحتوي على نويو، قالك الشيء علاش قلنا سو سون دي زوكاريوت. لا ممبران بلازميك، لي ميتوكوندري، لاباراي دو غولجي اكسيتيرا، لي بيروكسيزوم، لي زوزوم، يعني بزاف ديال لي زورغانيت اللي كاينين في هاد لا سيلول فيجيتال. دابا لي بوين ديفيرون، يعني اوجه الاختلاف ما بين لا سيلول انيمال اي فيجيتال. الا لاحظتوا لي بلاست، يعني البلاستيدات الخضراء كاين في لا سيلول فيجيتال وما كاينينش في لا سيلول انيمال، دونك هذا واحد لا ديفيرونس بيناتهم. الا لاحظتوا عاود لا باغوا سيلولير كاين عند فيجيتال وما كاينش عند الانيمال، دونك هذا نوتخو كاركتير اللي كيميز لينا فيجيتال على انيمال. كوا دوطخ من ناحية لا فاكيول كتكون دو غون طاي بالنسبة لا سيلول انيمال دي فاكيول دو بيتيت طاي. هذا هو لا ديفيرونس ما بيناتهم. جيسبر كو سي كلير. عندنا هنا لي سيلول انيمال et végétales sont entourées par une membrane plasmique et présentent aux grandes parties du même organite. Mais la cellule végétale est caractéristique par la présence de la paroi squelettique, la présence des plastes qui magna, l'image, et la cellule animale, une vacuole de grande taille pouvant occuper la plus grande partie du volume cellulaire. تقريبا راه كتغومبلي لنا كتدي لنا 70% من لا سيلول، شدها لينا ديك الفجوه. Les cellules prokaryotes correspondent essentiellement à des organismes unicellulaires. دائما البروكاريوت راه كيكونوا كائنات unicellulaires، ça veut dire وحيدة الخلية. Il s'agit essentiellement des bactéries. Exemple، عندنا les métallurgides bactéries، عندنا
لي سالمونيلا اس بي، عندنا لي فرونسيلا تيلورانيس، عندنا لي شيغيتشا كولي هي تري utilisé au laboratoire، عندنا ستافيلوكوك بينومونيا، عندنا ستافيلوكوك اس بي. هادو سو سون دي بكتيري يعني ما عندهمش واحد النواة حقيقية. بالنسبة لهنا غادي نشوفو اخر بارتي، لا ديرنيير بارتي، باش الفيديو ما يكونش كبير. Les cellules eucaryotes pouvant constituer des organismes unicellulaires comme les Spirogyra sp. C'est un algue verte. تشوفوهم في يسدو ان شاء الله. Amoeba protus, c'est un animal unicellulaire. Arcilla sp كذلك c'est une algue. Euglena cavata كذلك c'est une algue verte. هنا وصلنا لافان ديال لا فيديو، كنتمنى يعجبكم وما تنساوش تبارطاجيوه مع لي زوطخ باش يستافد كلشي بطبيعة الحال داكشي اللي بغينا. وما تنساوش واحد لايك و اشتراك في القناة اللي مازال ما اشترك، باش هكا دائما توصل بالجديد في القناة ديالنا. عندكم اي تساؤل فمرحبا بالجميع. ميرسي فوتر اتونسيون، وانتظروا فيديو جديد ان شاء الله في لا بارتي 2 في لا بيولوجي سيلولير.